بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. في لقاء اليوم نعرض لمسألة من المسائل التي تعتبر من نوازل العصر، وهي حكم التعامل بالعملات المشفرة أو الرقمية أو ما يسمى بالكريبتو. بداية لابد أن نعلم أن هناك نوعين من العملات الرقمية، هما الكوين والتوكن. الأولى هي عملة رئيسية لديها بلوكتشين أو نظام سجل إلكتروني كالبيتكوين والإيثيريوم والسولان، والثانية عملة فرعية تبنى على الكوين ولا تملك بلوكتشين خاص بها، في الغالب يتم بناؤها على بلوكتشين آخر. اعتدنا قبل أن نعرض لحكم معاملة من المعاملات أن نبين صورتها، وذلك تطبيقا للقاعدة الأصولية القاضية بأن الحكم على الشيء فرع عن تصوره. عليه نبدأ بتعريف العملات المشفرة، والتي تعرف بأنها عملة رقمية مشفرة بدرجة عالية من الدقة من أجل حماية التعاملات التي تجرى بها مما يسمى بالإنفاق المزدوج. هذا الإنفاق المزدوج يقوم على إيجاد أو تخليق النقود من اللاشيء، فلا يتم إنشاء وحدات جديدة منها بسهولة أو من قبل أي أحد من البشر أو الأشخاص أو الشركات، وبالتالي حماية هذه العملة من عمليات التزييف. تتميز العملات المشفرة بخصائص تميزها عن العملات النقدية التي نتعامل بها، من ذلك أنها افتراضية أو تشفيرية يتم تداولها عبر الإنترنت، بمعنى أنها غير محسوسة وليس لها وجود فيزيائي حقيقي. كذلك من خصائصها أنها غير مركزية، فلا تخضع لرقابة الدولة أو البنوك المركزية، فهي عبارة عن نظام يعمل دون مستودع مركزي أو مدير واحد، فلا توجد هيئة تنظيمية مركزية تقف خلفها، كما أنها ليست مدعومة من الدولة كالعملات الورقية، وكذلك لا تقوم بالذهب أو الفضة كالعملة النقدية، فإذا هي غير مرتبطة بأي عملة أخرى. كذلك فإن من خصائصها أن منشئها وواضع نظامها مجهول، وتتم إدارتها من قبل مستخدمها دون أي وسيط أو سلطة مركزية عبر الوسائط الإلكترونية فقط، أي من خلال الحواسب والأجهزة الذكية. يكون إصدارها عن طريق التعدين. أما عن حجم الإصدار للعملات المشفرة فيقدر ب21 مليون وحدة بيتكوين فقط. أما عن مخاطر التداول في العملات المشفرة فتشتمل على كثير من المخاطر، لعل أهم هذه المخاطر هي الجهالة وعدم وجود ضامن ومنظم لها، والتقلب الشديد في أسعارها، مما يؤدي إلى خسائر فادحة ومكاسب مهولة. ورغم أنه يتم تخزينها بطريقة البلوكتشين، إلا أن احتمال تعرضها للاختراق وارد، لا سيما في ظل التطور التكنولوجي الهائل الذي نعيشه، مما جعلها تفقد موثوقيتها عند كثير من التجار ورجال الأعمال، وهو أيضا ما دفع كثيرا من الدول إلى حظر التعامل بها وسن القوانين التي تجرم وتحرم التعامل بها، وذلك لسهولة استخدامها في غسيل الأموال والتهريب. أما عن كيفية الحصول على العملات المشفرة فيمكن الحصول عليها بطريقتين. الأولى من خلال الشراء من وسطاء أو مواقع تمتلكها، بحيث يتم دفع ثمن وحدات العملات المشفرة بأي عملة نقدية كالدولار مثلا، وذلك يتم عبر وسيلة دفع يتم الاتفاق عليها مع الطرف الآخر. الطريقة الثانية للحصول على العملات المشفرة هي من خلال التعدين، عملية تعدين العملات المشفرة، وهذه الطريقة تتطلب معدات وبرامج مخصصة تقوم بفك الشفرات والعمليات الحسابية المعقدة، والتي تتم من خلال مجموعة من الخطوات الرياضية المتسلسلة والعمليات الحسابية المعقدة لمعالجة سلسلة طويلة من الأرقام والحروف وتخزينها في محافظ أو تطبيقات إلكترونية بعد رقمنتها بأكواد خاصة. هذه الطريقة تولد أو تخلق عملات مشفرة جديدة، بعكس العملية الأولى البيع والشراء هي لعملات مشفرة موجودة في الأصل. بعد أن أعطينا تصورا مبسطا عن كيفية التعامل والتعديل للعملات المشفرة، نعرض للحكم الشرعي لها. كما سبق أن هذه المسألة، مسألة العملات المشفرة والتداول بها، من النوازل المستحدثة، فلم يكن للفقهاء المتقدمين رأي فيها، ولذلك اختلف الفقهاء المعاصرون في حكم التعامل بالعملات المشفرة على 3 مذاهب.
المذهب الأول يرى أصحابه حرمة التعامل بالعملات المشفرة على صورتها الحالية، ذهب إلى القول بمنع وتحريم التعامل بها من المؤسسات والهيئات الدينية رئاسة المجلس الأعلى للشؤون الدينية التركي، ودار الإفتاء المصرية، والهيئة العامة للشؤون الإسلامية والأوقاف بالإمارات، ودار الإفتاء الفلسطينية، والاتحاد العالمي للعلماء المسلمين. هذه الهيئات. أما من العلماء والمشايخ فذهب إلى تحريمها الدكتور أحمد الحج الكردي عضو هيئة الفتوى في وزارة الأوقاف الكويتية والخبير المشرف على الموسوعة الفقهية الكويتية. كذلك الشيخ عبد الله المطلق عضو هيئة كبار العلماء في السعودية، والأمين العام للاتحاد العالمي للعلماء المسلمين الدكتور علي القرداغي. استدل القائلون بحرمة التعامل بالعملات المشفرة بأدلة، منها أن العملات المشفرة لا تتحقق فيها وظائف النقود وشروطها، إذ إنها لا يمكن أن تكون وسيطا عاما للتبادل، ولا مقياسا للقيم، ولا مخزونا للثروة، ولا معيارا للمدفوعات الآجلة للديون. كذلك عدم تحقق الاستقرار النسبي الذي يتجلى في التذبذبات المستمرة في قيمتها، وعدم قدرتها على المحافظة على قدرتها الشرائية. كذلك استدلوا على تحريم العملات المشفرة بكونها تشوبها الجهالة والغرر الفاحش، فهي تصدر عن جهات مجهولة لا يوجد ضامن لها، وبأنها تشتمل على القمار، لأن الذي يستطيع التعدين هو شخص واحد في زمن معين، على حين يفشل الباقون في ذات الوقت، فهذا يعني خسارتهم للجهد والمال. كذلك مما احتجوا به على تحريم العملات المشفرة أن العملات المشفرة تصدر عن جهات غير حكومية، فلا يجوز التعامل بها. ذهب القاضي أبو يوسف من الحنفية إلى أن ضرب النقود وإصدارها من السياسات المالية الخاصة بالدولة، ومن ثم فإصدارها بعيدا عن الدولة فيه تعدي على سياسة الدولة المخولة بإصدار العملات ورقابتها، وهو ما ذهب إليه جمهور الفقهاء من المالكية والشافعية والحنابلة. بل قالوا حتى لو فرضنا أن ضرب النقود ليست مسألة سيادية للدولة فإنه لابد من تقييدها بعدم الإضرار بالناس، وذلك غير متحقق في العملات المشفرة. كذلك مما استدلوا به على التحريم أن العملات المشفرة بصورتها الحالية تسهل جرائم كبرى مثل جريمة غسيل الأموال وتجارة المخدرات والتهرب وغيرها. أما المذهب الثاني فيرى أصحابه جواز التعامل بالعملات المشفرة، حيث إن هذه العملات يصدق عليها مسمى النقدية لما لها من رواج وتعارف بين الناس. إلى هذا الرأي جنح البعض، لكن صراحة لم أقف على من تبنى هذا الرأي رغم شيوع القول به وتداوله، لكن لمح إلى القول بالجواز دون التصريح منتدى الاقتصاد الإسلامي، كما صرح بذلك الدكتور نايف العجمي من الكويت. يمكن أن يستدل للقائلين بالجواز بما يأتي: أولا أن الأصل في المعاملات الإباحة، والعقلاء يختارون ما ينفعهم في المعاملات، لكن يجاب عن ذلك بأنه ليس على إطلاقه، بل هذه الإباحة مشروطة بشرط ألا يتعارض اختيارهم مع المصلحة العامة، وهذا يتعارض مع المصلحة العامة وهي مصلحة الدولة، لأن العملات المشفرة لا تخضع لسلطة الدولة. كذلك يمكن أن يستدل للقول بجواز التعامل بالعملات المشفرة بما روي عن الإمام مالك أنه يعتبر النقود نقودا بالعرف ولو كانت جلودا، وبما روي عن أمير المؤمنين عمر بن الخطاب رضي الله عنه أنه أراد أن يجعل من جلود الإبل نقودا، لكن يجاب عن ذلك بأن كلا القولين، قول أمير المؤمنين عمر وقول الإمام مالك، ليس فيهما لهذا المستدل متمسك من وجوه. الأول أن النقود التي أراد إصدارها الفاروق عمر واعتبرها وأجازها مالك هي نقود محسوسة ملموسة، ولا يصدق ذلك على العملات المشفرة إذ ليس لها وجود حقيقي أو فيزيائي ملموس. الثاني أن في إنزال النصوص المقترنة بالأعراف والأزمان السابقة على زماننا أمر لا يسلم ولا يسلم به بالإطلاق،
خاصة أن عصرنا فيه من التعقيد ما يجعل له الخصوصية التامة. كذلك يمكن أن يحتج للقول بالجواز بأن العملات المشفرة إن لم تكن صالحة للإصدار النقدي فإنها سلعة ذات قيمة معتبرة، فهي تلقى رواجا بين رجال الأعمال. لكن يجاب عن ذلك بأن القول بأن العملات المشفرة سلعة ذات قيمة لا يستقم هو الآخر، لأن السلعة حتى يكون لها قبول في التداول لابد أن تكون معلومة وخالية من الغرر والجهالة، والغرر في العملات المشفرة هو الصفة الغالبة عليها. كذلك يمكن أن يحتج لهم بالقياس على العملات الورقية، لكن يجاب عن ذلك بأنه قياس مع الفارق، إذ المعتبر في النقود الورقية قابليتها للتحول، وذلك لا يوجد في النقود الافتراضية، فالعرف في اعتبارها عرف قاصر لافتقادها لقابلية التحول إلا على نطاق ضيق جدا. أصحاب المذهب الثالث يرون التوقف عن إصدار حكم في هذه العملات بالجواز أو التحريم، فقالوا لا يمكن وصفها بالنقدية كما لا يمكن نفي هذا الوصف عنها، ومن ثم فهي في حاجة إلى تعمق النظر والتأمل للوصول إلى حكم فيها. ممن ذهب إلى هذا الرأي وهو التوقف مجمع الفقه الإسلامي الدولي المنبثق عن منظمة التعاون الإسلامي، وذلك في دورته 24 المنعقدة بدبي. كذلك ساهم معهم من المعاصرين دكتور أحمد الحداد ودكتور يوسف الشبيلي والشيخ عبد الرحمن البرحك، حيث قالوا إن موضوع العملات المشفرة يعتمد على التقنية ولا يزال يحفها كثير من الغموض من حيث الحصول عليها وتداولها، ولم يثبت شيء يمكن أن يستند إليه كآلية عمل واضحة بحيث نتأكد معه من انتفاء الغرر. بعد العرض لهذه الأقوال وأدلة الفقهاء، فالذي نميل إليه هو عدم جواز التعامل بالعملات المشفرة بالصورة الحالية، وأن التحريم فيها هو من باب تحريم الوسائل وليس تحريم المقاصد، وهو ما قالت به دار الإفتاء وفتوى الهيئة العامة للشؤون الإسلامية، وما أكده الدكتور علي القرداغي، وذلك لأن إصدار النقود وظيفة سياسية وسيادية ينبغي أن تتولاها الدولة دون سواها، وتعد كل عملة تصدر خارج نطاق الدولة ليس لها اعتبار لافتقادها قوة الإصدار، ويعتبر فك العملة من قبل الأفراد تدخلا في شؤون الدولة، لكن إذا تبنتها الدولة كعملة ثانية فيمكن التعامل بها. ثانيا، أن الشريعة راعت مقصد حفظ المال، بل وجعل منه الأئمة أحد الضروريات الخمس، وشددت الشريعة على لزوم العناية الفائقة به إصدارا وكسبا واستثمارا. ثالثا، افتقاد العملات المشفرة لعناصر العملة النقدية مما يجعلها عرضة للتذبذب السعري ويبعدها عن إمكانية التداول لاشتمالها على الغرر ومشابهتها الكبيرة للقمار. رابعا، يظهر جليا القول بحرمة التعامل والتداول للعملات المشفرة لما لزمها من افتقار لضوابط الإصدار النقدي وما صاحبها من محرمات تجعل من التعامل بها من باب المحرم لغيره على أقل تقدير، لبعدها عن مراقبة المنظمات الحكومية مما يسهل استخدامها في غسيل الأموال والمخدرات وما شابههما من المعاملات المحرمة. فعلى ذلك يبقى تحريم العملات المشفرة هو تحريم مؤقت، لأنه تحريم ليس لذاته وإنما لما ارتبط به من شبهات. هذا والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم. على خير نترككم في حفظ الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.